وتجب التسعير الحلال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم عيد الفطر وقفت الملائكة على الأبواب الطريق ونزلوا وجوها وشريف معشر المسلمين أتى ربي كريم يعن بالخير ثم يصيب عليه الجزيل. لقد أمرتم بقيام الليل فقمتم وأمرتم بصيام النهار فصمتم وطعمتم ربكم فكبتوا كوالدكم فإن صلون داولا جنبا إلا ربكم قد غفر لكم وارجعوا راشدين إلى يوم وإلى رحل ذهابكم وهو يوم البارزة ويسمى ذلك اليوم بالسماء يوم الغائبة يوم التربية. وقد جاء في الحديث الشريف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم العيد قال فالطريق رواه البخاري.